الحلقة اللي فاتت انتهت لما شيرل اتفاجئت بحد دخل عليها الغرفة المظلمة، ومن صوته عرفت إن عمها، وسألت نفسها هو جه هنا ازاي. وقبل ما نكمل حلقة النهاردة ما تنسوش اللايك، ولو ما شفتوش الحلقات اللي فاتت فبنصحكم تشوفوها، وهتلاقوا قائمة التشغيل موجودة في صندوق الوصف. شيرل بتتفاجئ بعمها داخل عليها الغرفة وبيقول لها ابنة أخي العزيزة، وافتكرت لما كانوا صغيرين وكان بيجيب لهم الشوكولاتة وكان بيطلب منهم يخبوها من والدهم، وكانوا بيكونوا فرحانين من عمهم. ولما أمهم وأبوهم ماتوا وكان ميلفين بيقول إنهم كانوا عظماء، وعمهم قال لهم تعالوا وضمهم في حضنه، ولكن هي في الواقع بتقول عمي ازاي وصل لهنا وهو ده عمي حقيقي. فرد قال لها عمك، لكن من دلوقتي تناديني بكارل نيوس. أنا محبط يا شيرل، انت كنتي لطيفة جدا لكن بقيتي باردة تجاهي. هو ده اللي تقدري تعمليه، يمكن هو ده اللي صح بالنسبة لك، لكن ميلفين الغبي انت بتعرفيه وبتعرفيني أكتر من أي شخص. أنا كنت بهتم بيكي قد إيه يا حبيبتي، حتى لو ضحيت بميلفين كان لازم تتوقعي إن أنا هحميكي، وما كنتش هعمل كده معاكي زي ما عمل ميلفين وباع أخته لسيد الظلام اللي بيشبه الوحش فيليكس بلير. فقالت له فيليكس بلير إياك وإهانته. فقال لها إهانته ده مجرد وحش بيلتهم الظلام زي وحش قذر، الشيء الأزرق القبيح ده ما يستحقش أبدا حاجة زي الجواز. فقالت له أنت إزاي تجرأ على الكلام ده؟ أنت قتلت ابن أخوك بس عشان كنت بتطمع في منصب اللورد، أنت الوحش الحقيقي. فقال لها أنت بتقولي إيه، ومسكها من رقبتها بقوة لدرجة ألمتها. قال لها أنا لازم أقولك بقى إيه اللي حصل مع أخوك الحبيب. واضح إن الحيوانات الجائعة حبته جدا لأنهم أكلوا جسد ميلفين بالكامل. فقالت له أنت بتكذب. فقال لها ليه بتعتقدي إن أنا بكذب؟ خلاص هو مبقلوش وجود من على الأرض، وحتى ما ينفعش نعمل له أي مراسم للجنازة. قالت له ده غير صحيح. قال لها لأ، وقال لها إن أنا ما أقدرش أدفنه، وبالتأكيد ما أقدرش أحتفظ بجسده المتعفن في القلعة، ما عنديش خيار تاني. قالت له أنت من إمتى وأنت كده؟ قال لها من اليوم اللي اتأكدت إنهم أعطوا المنصب لميلفين، أو يمكن من اليوم اللي توفى فيه أخي وزوجته، ويمكن من اليوم اللي منح أخوك فيه القوة، ويمكن قبل ولادتك. حتى أخي كان محظوظ بمنصب شرعي ليه وعنده زوجة بتحبه وأطفال رائعين، لكن أنا. ومسك رقبتها وكانت خلاص بتطلع في الروح، وقال لها كان مفاضليش حاجة بغض النظر عن صعوبة المحاولة، لكن مفيش غير شيء واحد بس قدرت أمتلكه، وهو إن أنا أمتلك اسم نيوس. وشيرل بتقول في نفسها يا ربي أنا أخطأت في إيه عشان تكون غضبان عليا كده؟ وكمان دي مش غلطة اللورد، لو كنت أقدر أعرفه قد إيه أنا بعتز بيه. ولقيت حد دخل بينادي على كارل نيوس، وبتقول في نفسها إن الشخص ده اللي وصلها للغرفة الصبح، الكاهن. وهو بيقول لكارل نيوس أنت عايز تحرج رئيس الكهنة؟ وكارل بيقول له أنت تقصد إيه؟ قال له إحنا هنا من جهتنا ما يهمناش قصة شيرل، بس من الصعب عليك إنك تقتلها في الأرض دي. وكارل نيوس قال له قصدك إيه طالما مش هنا؟ وسمع صوت بره بيقول للكهنة هيا أيها الكاهن. فقال لكارل نيوس إن السيد دونوفان جاي لهنا وهيوصل قريب. وكارل قال له مش مهم دلوقتي، المهم إن إحنا ننقل شيرل من هنا. فقال له طب والأنسة؟ وبيرد كارل وبيقول له ما تخلينيش أعيد كلامي مرتين. فبيقول له حاضر. وشيرل بتتعرف على الصوت ده وبتقول إن من المؤكد، وبترجع بشيت ذكرياتها مع فارس قلعة نيوس، وميلفين بيديله التحية وبيقول له إن الشخص اللي بيكون اللورد في المستقبل أنت بتأدي التحية ليه؟ وميلفين بيقول له إيه العلاقة بده؟ أنا بحيي فارس نيوس الرائع. فبيقول لهم الفارس يا ترى إيه نوعية الحوادث اللي هتعملوها المرة دي؟ ميلفين بيقول أوبس ده العجوز دونوفان جه. وشيرل بتسأل قصدك إيه بالحوادث؟ إحنا ما عملناش حاجة. بعد كده دونوفان قال له أنت الفارس؟ قال له أيوة. وبتفتكر دونوفان لما قال للفارس راقبهم كويس النهاردة، وهو بيقول له مش عارف هيعملوا إيه لو سبتهم لوحدهم. ودونوفان بيقول له اتشرفت بلقائك. فبيرد عليه بيقول له تمام يا سيدي، أنا هتحمل مسؤوليتهم، أنا هحافظ عليهم وراقبهم هما الاتنين. وميلفين بيقول للفارس هيلعب معانا النهارده، أنا متحمس جدا. فالفارس بيرد عليه وقال لميلفين أنا مش هلعب معاكم، أنا هحرسكم. وشيرل بتقول حراسة، وميلفين بيفهمها معنى كلمة الحراسة وقال لها إن معناها الحماية. وقتها الفارس فضل يعطس، فشيرل قالت له افتح ايدك بسرعة. فقالت له دافي صح، ده سحر لجان المذهل. وكانت فرحانة وقالت دلوقتي حميت ايد الفارس. وفعلا الفارس بيحس بتحسن، وقال لها انه خلاص ما بقاش عنده برد.
بعد كده بنشوف المشهد بيتحول والفارس ده شايل شيرل على كتفه وبيقع بيها وبيقول لها آسف، احنا لسه ما عبرناش أرض الرياح ومش هقدر أساعدك أكتر من كده، وإذا عرضت أوامر السيد هموت، ده واحد قتل ابن أخوه من غير رحمة، أنا متأكد إنه سهل عليه جدا يتخلص من فارس عادي زيي، لكنه شالها وكان هيكمل الطريق بيها، وقال أنا محتار جدا وآسف على اللي حصل وأتمنى إنك تتفهمي. لكن بيكون دنوفان شايفه وقال له إن واضح إن أنت جاحد، أنت مجنون. والفارس بيقول يا ربي، وشيرل بتقدر تتعرف على الصوت وبتقول من غير شك ده العجوز دنوفان. ودنوفان بيقول له أنت إزاي تعمل حاجة زي كده، وإزاي بتعتبر نفسك فارس من فرسان نيوس؟ والفارس بيقول له سيدي دنوفان أنت إزاي وصلت لهنا؟ دنوفان قال له سيب الشنطة سامع، وأخدها من إيديه وقال له مش بقولك سيبها. وبدأ دنوفان يفكها وبقى يسألها انت كويسة، انت بخير؟ وقالت له العجوز قال لها ايوه دنوفان، ووجه كلامه للفارس وقال له ازاي اتجرأت حتى وانها كانت طيبة معاك طول الوقت لكنك ما شكرتش. دنوفان قال لها حمد لله على سلامتك، طالما ان هناك سيدة فالرياح مش هتنتهي ابدا. وشيرل بتقول له ان اسمي هيكون بليل قريب لكن الرياح مش هتبقى موجودة. دنوفان قال لها انتحر حاكم نيوس بسبب عدم مقدرته على تحمل العبء، وبعد كده ساب أخت نيوس لحزنها على فقدان أخوها. بعد كده بتقابل سيد عائلة بلير وهربت، لكن آنستي الرياح غير مرئية ولكنها متواجدة في كل مكان وبتعرف كل شيء بسبب إنها انتي، فما تتأثريش بأي شائعات. وهي بتقول له صحيح. وبنشوف الفارس وهو بيقول إن لأ أنا مش هقدر أعمل كده إذا كان الأمر كده. ودنوفان بيقول لها كوني من بلير، وكارل نيوس مش هيقدر ابدا يوقف الجواز ده، ملك نيوس ورئيس الكهنة بس هما اللي يقدروا يقرروا الشيء ده، لان ده مش مكان ممكن اي سلطات تانية تتدخل. عشان كده اختبئي في اي مكان امن حتى اليوم اللي هتهب فيه الرياح بجد. وهي بتقول له طب والقلعة؟ ودنوفان بيقول لها عشان يمتلك سيدنا ننتظر الحق في الرجوع للقلعة، كل شيء بما فيهم انا واحفادي بيتمنوا لشيرل نيوس العودة وقيادتنا. وهي بتقول للعجوز وقال لها كشخص يلعب دور جدك، قال لها بهنيكي على زواجك من بلير، حبيت ان انا اقولها لك مباشرة. وشيرل قالت له انا هرجع بالتأكيد، اقسم باسم نيوس ان انا هرجع. وهو قال لها انا بؤمن بيكي. في اللحظة دي الفارس بيجي وبيضرب دنوفان بالسيف في ظهره، ودنوفان بيقول له ايها الحقير، واضح انك بقيت مش بتفكر غير في حياتك وبس لحد النهاية. اسمع كويس، انت فشلت في قتل الآنسة لكنك قتلت دنوفان الأكبر اللي أعاق مهمتك، إذا فهمت فاذهب بعيد. وبيهرب الفارس وهي لقت دماغه نزفت بشكل كبير جدا، فبقت تنادي على أي حد عشان ينقذه، ونادت على الكهنة وقالت له هاخدك لساحر المعبد هنا، لكنه قال لها خلاص مفيش داعي لأنه كان بيحس إنه بيموت. وهي قالت له ما تقولش كده، فقال لها آنسة نيوس العظيم المحبوبة من قبل الرياح، مهما حصل اتذكري ده. وهي بتقول له مستحيل، تفتكروا لما كان معاهم وهم صغيرين هي واخوها، ولكن في الوقت ده بيموت دنوفان والكهنة بتيجي وبياخدوا جسده، تسألهم هم واخدين جسده لفين، لكن محدش بيجاوبها. بعد كده الكاهن بيقول لها لازم تغسلي الدماء القذرة. وشيرل كانت منهارة بسبب موت الجد دنوفان، وخصوصا انها حاسة ان كل ده حصل بسببها هي، وقالت لنفسها لو كانت تملك القوة كانت قدرت تحمي كل الجميع أخوها ودنوفان. وافتكرت كلام دنوفان لما قال لها كوني من بلير وإنها تتجوزه، وإنها بكده هتبقى أقوى من أي شخص تاني، وإنها في يوم من الأيام هترجع تاني لقلعة نيوس. وهي بتنادي عليهم بعد كده وبتقول لهم ادوني لبس تاني لأن ده شبه اللي كان عندي قبل كده. وبيجي الكاهن وبيقول لها انتي طولتي جدا في الاستحمام ومفيش وقت ولازم تلبسي بسرعة، وحتى لو سألتيني هراء زي ده ما اقدرش اجاوبك، دي أرض الحكمة، وظيفتك الوحيدة دلوقتي هي انك تلبسي ملابسك بسرعة وتتوجهي للملك ورئيس الكهنة. فردت عليه وقالت له انه في فستان جالي من قلعة نيوس هاتهولي. فقال لها بتقولي ايه يا شيرل نيوس؟ انا معرفش المقصود بايه. وهي بتقوله لكن المقصود ان اللي بيظهروا امام الملك ورئيس الكهنة اعتقد انهم لازم يكونوا لابسين افضل ثيابهم، وانا بحاول اكون كده. فقال لها انا هتحقق اذا كان الفستان اللي بتقولي عليه ده موجود ولا لا. بعدها بتقعد مع نفسها وبتقول ان السيد دنوفان كان عنده ضمير ولازم يكون جاب لي الفستان زي ما قال لي، لانه مش عايز حد يبص لي باستصغار، عشان كده انا عايزه البس الفستان ده وانا ما زلت جزء من نيوس. وبيكون فيليكس بلير واقف بره وهو بيقول انها اتاخرت شويه، يا ترى حصل لها حاجه
وبيلاقيها طالعة بفستان أبيض جميل جدا، وبيقول في نفسه إن الفستان الجميل ده من قلعة نيوس وأكيد في حاجة حصلت. وبكده بتكون خلصت الحلقة. ما تنسوش بقى تدعموني باللايك وبالشير والسبسكرايب. سلام.